السلام عليكم. عليكم السلام وهلا. يا جماعة، صدق هذا سمعته، وروح ابوي دغيفل اليوم اقلبها قلب. شنو ابويا؟ ما مش شرطة، ما مش حكومة، هيكي هيكي تعدون على الوادم المستبة الآمنة ويحبونهم. شنو؟ ما مش قانون، ما مش شرطة، ما مش عريف شتاغ الما توقف بشلات عدوة ولا ام المساحي. هاي بطنه عطوه، شنو هالسالفه؟ السالفة يو انا يو الحرامية بالدسيم. يا حرامي؟ انحافوا حلال الشيخ اجهاز. وهذا يا هل قال لك؟ وانا بالليل عندما طالع في احدى جولات التفقدات الليلية لاقيت الغيوه وقال لي بالمصيبه. الغيوه قال لك؟ الغيوه موش قال لي، الغيوه دشني بخنجر مسموم بقلبه وبقلب علي. انا بعد 25 سنة بالسلك لا ظل حرام ما كفيته، لا ظل مجرم ما ذبيته بالتوقيف. هيك يغافلوني ويتعدون على حدود الناحية الجغرافية لمسؤوليتي. شغل للسلك بالله، شغل للمسؤولين، شغل للحكومة. اقول لك شخيل، ها خو اظن عريف شلتاغ يحلم. هلا قوله. اي. شنو حرامي؟ شنو حافو حلال الشيخ عجاج؟ جا هي نقعد يم نسواننا ونسكت. شنو هي؟ اي والله، وروح ابوك، انت ما تقول لي منين جايب هذا الحكي؟ اقول الغيوه قال لي. الغيوي؟ زين، شنو رايك؟ الغيوي من اللي يلتمس بابو دخن والهالسمارات. انا غلام ابوي، تريد تسودن انت؟ لا تسودن ولا شيء، السالفة الجاي عليها لا إلها أول ولا إلها تالي. زعم ما مش فوقه. بعد خالك هو ياهو التطاوع روحه يفكر ياخذ له صم شعير من قاع الشيخ عجاج، انت تسودنت؟ اخذ راحتك عريف شلتاغ، ولو السالفة ما إلها صحة، بس أنا أشكرك على وقفتك هاي وإن شاء الله ما أنسالك إياها. زعم صدق ما مش فوقه هسه. بعد خالك رحمة الله على والديك، احنا نريد نرتاح وننام، روح نام رغد، السلف الى زلم تحميه وانت وراك مسؤوليات هواي. يلا يلا خالك. زعم صدق صدق ما مش فوقه. اقول له روح ابوك ما مش هسه، شلون بلا ظل الصبح؟ زعم هسه لا. اقول له ما مش لا بوقه ولا حرامية، بس مش لا بروح الزينين وروح ابوك. كان جسر للطيبين. وين ربي؟ اخ ضمت انا بعيون هاي راح ياكلهن الدود بعد عمر طويل. شفت الغاوي او قال بسالفة بوقت الحلال، او كيف خير يقول الغاوي من البارحة بابو دخن واللي هسه ما رجع. هذا يا شفته تنطل ولك ما تحكي مو راح عشان بالك؟ شحكي؟ ولك انا شفت الغاوي. وهو شافك؟ ياهو. الغاوي. ولك شافنا وقدم لي جقاره. ياهو. الغاوي او قال لي سالفة كيت وكيت. يا سالفة؟ خايف سالفة بوقت الحلال. يا حلال؟ ولك حلال الشيخ عجاج ايش مالك؟ شا هو ايش دخله؟ ياهو. الغاوي. ولك هو غير وياهم. ويا الحرامية. ولك يا حرامية او الغسل الحلق هذا، انا وين احكي هو هذا وين يحكي؟ صوتي انا لا اتناقش وياكم، خلي لك قدر. طميت هذا نروح سكتهم، لا روح ابوي هسه علقهم فرغه. ابو اسماعيل. عريفي. ابو اسماعيل ما تقول لي شو مسوين احنا؟ ولكم الله ولا حد، هسه يا نمشي بالدرب وسوي له جريمة. اقول كم؟ خاف صاير ثورة انقلاب. يا ثورة يا انقلاب، احنا شنو الضباط الاحرار؟ عايش كذبونه الا صاير شيء. هاني سالفة دخلت كشخيل وتبسبسه ويا عيد العافي القعدة وعيونه تلاقط. مش راضية. هسه احنا ما تدري شو مسوين، احنا نمشي بالدرب وكفى عليه شلتاء وجابنا السحسن للتوظيف. شا غير من السئله يجاوب ما عنده، بس اسكت وصم حقك. عريفي مرودك دخيله. عريف شمال؟ شمال شنو؟ هسه عوزنا الطايب بعد شلتاء. شمالكم والكم مال اللطم، شمالكم تصايحون ما تستحون؟ احمد والدك احنا ما تدري شو مسوين. كونكم ما تعرفون شو مسوين ها؟ لا وروح ابوك كل شيء ما نعرف. ها والكم شنو علاقتكم بالغيوي؟ ياهو الغيوي. يلا اعترفوا، شنو علاقتكم بالمدعو الغيوي؟ احشو لك الانكار بتاتا ما يفيدك. عريفي فدوى هالوجه غير كون اعرف شنو سالفتي حتى احكي. يعرف سالفته لخبن هو، ولك هو انا يعرف السالفة شني؟ اطول هيك خلق وياك بويا وروح جدتنا فرأسة. احيل اوراقك للقاضي. اوراق؟ هي وين هالاوراق؟ شو لا حد يكتب، لا غنم لا ورغه، ما تقول لي شنو التهمة السالفة اللي علي حتى شيء؟ شلون ولك؟ هي الا ورغه وغنم؟ ولك انا شلمت سند قانوني معتمد عليه كل غلط التحقيق، وبعدين وقت ما عندي يلا ولك وراي مسؤوليات كثيرة. ماذا تعرف عن القضية؟ يا قضية؟ قضية القضية. شوف ولك حميد لا تدون ابني، ولك ترى انا كل شيء ما يعبر علي. 25 سنة قضيتهن بالسلك، اقتحامات او تحقيقات او مطاردات، فاخير لك كتهن كلهن ولا تدون ابني وياك. يلا ماذا تعرف عن القضية؟ حميد تعطل، السالفة كانها تطول. ها يصير مصدرين قانون جديد الكاولي واحنا ما نعرف؟ شو احنا شنو الشغل بيهم؟ من حيث احنا مش قادرين عندهم. وانت شنو هي؟ معارض بالبرلمان؟ شو اقول يعني خاف. تسكت تسكت. يلا ابويا غرد. حمام يلي على روس النبات، حمام يلي على روس النبات، ذكرتني وفي حمام يلي على روس النبات، حمام يلي على روس النبات، ذكرتني وفي على الغريب على الغريب دقري على الغريب على هلا على الغريب. بس ولك بس شنو ولك شنو هالتمسلك هذا؟ شنو حمام طيار شو ولك انت؟ ها؟ شنو ها؟ يعني سويت ولك؟ اريد غرد قلت لي غرد؟ ولك قلت لك غرد معناتها اعترف، معناتها كتهن. شو هاي ما منها بعد. اي راح اعترف بكل شيء وشي يصير خلي يصير. يلا قول مشيعل. عارفي انا ابوي مات. ايه؟ وامي هم ماتت. فانا صرت يتيم. ايه صرت يتيم ووحدوا لك والله. اجي ولقيتك عايله الله ميسر حالها وكريمه ربوك وعندهم بنت ربيتها انت ولما كبرت طلعت هي امك. وشلون عرفت؟ ما هو فيلم هندي وانا هما مشيع الافندي، انا هم راح اربيك بهاي الحصة كانها وشك، ها لما اربيك تربي وصيرا آل ابوك. وين هذا التدقبي؟ وين التدقبي؟ عطنا اياه، عطنا هذا التدقبي. اليوم اللي حط راسك صاير مطيرتي. اقول لك حميد شو انت ما اسمع صوتك؟ شنو قصدك؟ قصدي يعني ما لاحق شيء من شلتاخ؟ وسع عليك، انا خلي مديد علي. شاش معنى مشاعي يصيح ويستريح. انا وين مشيعل وين؟ انت جيب مشيعل وياي، افا عليك سعدون. ان شاء الله انا همي انا ما يلوحني شيء. امن امن.